Salam alaikum et bienvenue à un nouveau cours dans la formation en ligne. Donc, اليوم غادي نشوفوا la myologie. واش هي la myologie؟ هما دراسة العضلات. D'accord, c'est les muscles. Donc هادو هما myologie. كما راكم تشوفوا هنايا c'est une dissection. D'accord. في هاد la dissection غادي نشوفوا في les muscles اللي راهم كاينين. Donc واش هو un muscle ولا عضلة؟ دونك الخصائص العضلة سي لا كونتراكسيون، يعني قادرة على فعل انقباضات. العضلة دير انقباضات، دير عندها ان تيشو تاعها، النسيج تاعها عندها خاصية معينة الا وهي لا كونتراكسيون، سيتادير غادي لا لونغور elle va être diminuée. دونك الطول تاع العضلة يتقلص sous l'influence d'un stimulus. d'accord. ستيمولوس هو منبه يدير تقليص العضله وهي الانقباضات، سي لا كونتراكسيون. كي نديرو كونتراكسيون معناها غادي نديرو ان موفمون. دونك لو كان واحد يبغي يطلع يديه غادي يدير ان موفمون، يدير حركه وهي لا تجي من لا كونتراكسيون ميسكولار. داكور. دونك لي موسكل بارتيسيب ا دي ديفيرس فونكسيون. كاين دي موسكل بيان سور ماشي غير نحركو يدينا ولا نحركو لي بي ولا هادي سي لوكوموتور. كاين بليزيور موسكل اللي حنا ما نتحكموش فيهم. باغ اكزومبل لو ديافراغم. عندنا لو ديافراغم سي ان موسكل بور لا ريسبيراسيون. عندنا في لا ديجيسيون سي دي موسكل. الاستوما فيها دي موسكل، راكم فاهمين؟ دونك الموسكل ماشي غير حاجه اللي نقدروا حنا نبوجوها. باسكو كاين دو تيب تاع موسكل. دوك نشوفوا لي موسكل ستريي اي لي موسكل ليس. دونك العضله واش هي؟ لو موسكل لو كان نشوفوا من واش يتكون، نلقاوه يتكون من دي فيبر ميسكولار. دونك هذه هي لي فيبر ميسكولار، وهادو كاع دي فيبر ميسكولار يتلايموا يديروا حزمه. داكور. عندنا بليزيور فيبر ميسكولار او لي فيبر ميسكولار يداوروا، يعني من واش حاجه اللي تغلفهم سموها الفاسياس. سي بون. دونك لو موسكل توجور عنده هنايا ان طوندون. لو طوندون واش هو الدور تاعه؟ راكم تشوفوا هنايا عندنا عظم، عندنا ان نوس وعندنا ان طوندون. هذاك لو طوندون il va attacher le muscle à l'os، c'est-à-dire العضله باه تلصق في العظم يليق لها ان طوندون. دروك هما انواع تاع العضلات. عندنا لي موسكل سكيليتيك، يعني لي موسكل تاع اللوكوموسيون تاع لاباري لوكوموتور، هما دي موسكل نقولهم ستريي. داكور. qui se contractent sous l'influence de la volonté، يعني حنايا نتحكموا فيهم. نبغي نطلع يدي داكور، انا نتحكم فيها. هذا سموه ان موسكل ستريي ولا لي موسكل سكيليتيك. ستريي يعني خاصيه تاعهم يجوا ستريي. هذه نشوفوها بالمجهر، شوفوها سورتو في الهيستولوجي، علم الانسجه. داكور. دونك لي موسكل سكيليتيك اللي نحنا نتحكموا فيهم ونديروا بهم الحركه، النوع تاعهم دي موسكل ستريي. عندنا نوع اخر اللي هو لي موسكل ليس. داكور. ان موسكل ليس ماشي ستريي هو، دونك سي العكس تاعه، وماشي حنا نتحكموا فيه. دونك il échappe à l'influence de la volonté. وين يكونوا هادو؟ يكونوا في لي فيسير. لي فيسير باغ اكزومبل سي لي زورغان اللي عندنا باغ اكزومبل في كرشنا. الاستوما سي دي موسكل. احنا نقولوا الاستوما ايا نشوف نزيرها ولا نقولها رخفي ولا نقولها ديري الهضم ولا لا، نو هذه تندار اوتوماتيك. وكاين ثاني في لا باروا فاسكولار، la paroi des vaisseaux, c'est-à-dire la vasoconstriction et la vasodilatation. les artères اللي يفوتوا الدم يتزيروا ويتحلوا، يتزيروا ويتحلوا. هذاك سي ان موسكل ليس. سوف كو كاينه خاصيه واحده اخرى اللي هي لو موسكل كاردياك، القلب. القلب هو عضله بيان سور، النوع تاعه ماشي ليس، ستريي. يعني كي ندرسوا في علم الانسجه ما نلقوهش من نوع ليس، نلقوه من نوع ستريي. حنا قلنا ستريي هما لا فولونتي، ما عدا القلب. القلب بيان سور يضرب بدون لا فولونتي تاعنا، ماشي حنايا رانا كل دقيقه نديرو نخلو قلبنا يضرب.
مي راه يضرب بدون الاراده تاعنا، ماشي حنا نتحكموا فيه. دونك هادو هما لي موسكل، هادو هنا اللي رانا نشوفو بيان سور سي لي موسكل سكيليتيك، راهم جايين في العظام، هادو كاع بيهم اللي نديرو الحركه. عندنا اوتر شوز دروك لا فورم تاع لي موسكل. دونك شفنا لي تيب، دروك لا فورم. دونك لي موسكل se composent en général عندهم ان ventre، ولا هو الجسم تاع العضله اسمه لو ventre، وعندها دو طوندون جايين في لي زيكستريميتي. قلنا لو طوندون باه لو موسكل يلصق من الفوق ومن التحت، نلصقو ان موسكل في عظم. داكوغ، دونك لو موسكل غادي يلصق في عظم باغ لي طوندون، ما غاديش نلصقوه غير من الفوق ونخلوه من التحت ماشي لاصق في العظم. دونك خاصنا دو طوندون جايين في لي زيكستريميتي. لي طوندون يجو بلانش ويجو ريزيستون، يجو قاصحين. داكوغ، دونك كاين دي موسكل فيهم ان سول فونتر مونوغاستريك، كاين بوليغاستريك. داكوغ، كاين دي موسكل كور لون بلا انولير، كاين لي موسكل يجي طويل، كاين اللي يجي قصير، كاين اللي يجي بلا، كاين اللي يجي مدور انولير. هادو دي فورم. دونك هنا رانا نشوفو ان موسكل مونوغاستريك. مونوغاستريك قلنا عنده غير ان فونتر وحده، ان سول فونتر. داكوغ، ولي طوندون من الفوق ومن التحت، دو في لي زيكستريميتي. هذا موسكل بوليغاستريك عنده بليزيور فونتر. انا نشوفو ديجا 3. الشكل تاعه جاي كومبلكس. لي فورم هاولا لو موسكل انولير، الموسكل يجي مدور كيما او نيفو د لانيوس، ولا عندنا لي موسكل لون طوال كيما البيسيبس، عندنا دي موسكل يجو بلا كيما الترابيز، عندنا دي موسكل يجو كور نلقوهم ان بو بارتو. دونك هادو هما واش هما لي فونتر لي طوندون اللي مازال ما فهمهمش. الفونتر هو الشكل تاع لي موسكل على واش ينقسم. هنا عندنا فونتر واحد، هنا كاين 2، هنا كاين 3، ولي طوندون بيان سور يجو في لي زيكستريميتي. دونك حنا كيفاش نعطو الان موسكل، نعطوه تسميه. تسمعوا بيسيبس، تسمعوا ان موسكل اسمه ادكتور. دونك على حسب، دي فوا نسموه على حسب الشكل تاعه. ترابيز يجي كالمثلث اللي جاي في الظهر من الفوق يهود مع الظهر، ان موسكل بلا لو ترابيز. هذا سمينا على حساب لا فورم تاعه. دي فوا نسموه على حساب لو موسكل وين جاي في لو كور، كيما لو موسكل موين فيسي معناها جاي في لا فيس، جاي في لا بارتي موين. كاين على حساب لاكسيون، سيتادير الفعل هذاك الموسكل واش مديور. كيما كاين ان موسكل سموه لو موين ادكتور. واش قلنا ادكسيون ابدكسيون، ادكسيون يدخل والابدكسيون يبعد. دونك هذا الموسكل نسحقوه باه ندخلو نديرو اون ادكسيون. داكوغ، دونك سموه لو موين ادكتور. كاين على حساب لو نومبر دو شيف، باغ اكزومبل لو بيسيبس غادي دوك نشوفو لي شيف. كاين اللي يحسب على حساب لو نومبر دو فونتر كيما لو موسكل دي غاستريك، وكاين على حساب لي زاتاش كوراكو براكيال باغ اكزومبل، سيتادير وين العظم اللي غادي يلصق فيه هذاك لو موسكل. هذا هو الاتاش، الا لصق في الاميروس ولا لصق في الكلافيكول ولا لصق في الفيمور، ولا نقدروا نسموه هذاك الموسكل على حساب لاطاش تاعه. الوغ غادي كي نقرو ميولوجي ونقرو موسكل باغ موسكل في الاناتومي، توجور نهضروا على باغ اكزومبل نحكموا ان موسكل نقولوا لانسيرسيون، هذاك لو موسكل وين راه لاصق اكزاكت، مين يبدا وين يكمل. C'est bon. Donc les muscles s'insèrent par leurs extrémités sur des surfaces très diverses. يقدروا يلصقوا les muscles ان os كيكونوا لداخل، دي فوا يلصقوا على cartilage، دي فوا يلصقوا على لا peau. دونك على حسب لا profondeur تاع المسكل. Donc l'insertion واش تندار soit par le tendon, soit par des fibres, soit par une lame fibreuse que c'est la ponévrose. Donc on a toujours نهضروا على l'origine et terminaison. D'accord. Donc كي تقول ان muscle في الاناتومي يقول لك اي صحه وين
ومين نبدا ومين يكمل، وينها لوريجين تاعه، مين قلع وين غادي يحبس التيرمينيزون. لوريجين سي لانسيرسيون بروكسيمال، غادي لي تجي بروكسيمال تجي الفوق وهي ما تبوجيش بزاف. ولا تيرمينيزون سي لانسيرسيون ديستال اي سيل كي بوج لو بلوس. ندو اكزامبل تاع لو بيسيبس براكيال. داكور، دونك لو بيسيبس الاغلبيه يعرفوا البيسيبس. البيسيبس حنا غادي نجيو نقولوا ايوا انا نهضروا اناتومي ديجا. دونك البيسيبس وين جاي في لا ريجيون انتيريور. دونك ديروا لا بوزيسيون زيرو اناتوميك دو ريفيرونس وحكموا لا بارتي انتيريور تاع لو برا. هذاك هو لو بيسيبس. لو بيسيبس عنده دو شيف، هادو كم تشوف فيهم الفوق ما عندهاش ان سول شيف، بها قلنا عنده دو شيف بيسيبس. داكوغ، عنده لو شيف لون بيسيبس وعنده لو شيف كور. دونك كي جو نديرو لوريجين تاع المسكل بيسيبس غادي نديرو لوريجين تاع شاك شيف. قال بلي لو شيف لون il s'insère sur le tubercule supraglénoïde de la scapula. دونك هنايا على بها توجور قبل ما غادي نقرو ميولوجي غادي نقرو اوستيولوجي، باسكو اوستيولوجي بها نعرفوا لي ريبير، نعرفوا سكابولا من واش متكونه، باه من بعد تجينا سهله كي نقرو ميولوجي نقولوا لو لون شيف وين يلصق في لا لو tubercule supraglénoïde de la scapula. دونك فهمتوا الاناتومي كي جايه دايره قرايتها كيما هكا. لو شيف كور نقولوا وين يقلع في البروسيسوس كوراكويد دو لا سكابولا. دونك حنا كي غادي نقراو اوستيولوجي تاع سكابولا نعرفوا وين راهي لا بارتي لو تيوبركول وين راه البروسيس كوراكويد، جينا سهلا بعد باش نقراو لي ميسكل لي انسيرسيون ميسكولير. والتيرمينيزون وين غادي يكمل في الغاديوس. داكوغ، راح عندكم بلاصه اكزاكت. Ce qui est important aussi c'est l'innervation. L'innervation et bien sûr la vascularisation. C'est-à-dire هذاك لو ميسكل شكون هما لي زارتير اللي يفوتوا منه، شكون هو لو نير العصب اللي يفوت منه. في لو كا تاع لو بيسيبس براكيال سي لو نير ميسكولو كوتاني. دونك عندنا دي انكس ميسكولير. دونك حاجه تجي زياده تجي انكس تابعه للميسكل كيما لو فاشيا كيما لا غين. تفوا نلقوهم ما نلقوهمش. C'est une formation conjonctive de contention qui entoure un ou plusieurs muscles, soit superficiels soit profonds. تجي تغلف على لي muscles. شتو باغ اكزومبل في العيد الكبير كي نذبحوا الكبش فيه لي ميسك، هذاك اللحم اللي ناكلو حنا ناكلو لي ميسك دي فوا تجي فيهم واحد الحيه هكا من الفوق تجي ترانسبارونت تغلف داك الميسك. هذيك هي لو فاشيا ميسكولير. مي بون كاين لا غان طوندينوز الا فيبروز تجي هذه تدور بالطوندون ما تدورش بالميسك. دونك الفاشيا هاولا يدور على لي ميسك ولا غان طوندينوز تدور على لي طوندون. بصح هادو لي طوندون راه فيهم انفلاماسيون راكم تشوفوا راهم حمرين ايتو، مي جوست باه نوريلكم لا غان طوندينوز. لا غان دو طوندون تجي تدور على الطوندون. والطوندون واش هو؟ قلنا الطوندون هو اللي يجي في الاكستريميتي دي موسك ويلصقهم مع العظم. دونك لي موسك قلنا توجور كي نهضروا اوريجين تيرمينيزون نهضروا فاسكولاريزاسيون انيرفاسيون. صح، لا فاسكولاريزاسيون سيتادير الدم سوا يكون ارتيريال فينوز ولا لا لامفاتيك. لامفاتيك هي اللمف. دونك هذه هي لا فاسكولاريزاسيون. ان موسك يكون ايبوفاسكولاريزي. واش معناها ايبوفاسكولاريزي؟ معناها ايبو حاجه طايحه ما فيش بزاف لا فاسكولاريزاسيون. هذاك لو موسك غادي يولي يعيا بالخف، وكي يعيا يصير له تشنج دي كرامب. داكوغ. وكاين حاجه اللي غادي تزيد لنا لو روتور سانغان. واش هي؟ سي سوا الماساج سوا لي زيكزيرسيس. غادي الدم يولي يجي كتر لهداك لو موسك. والميسكل ثاني عنده اون انيرفاسيون سيتادير يجيها عصب حركي ولا عصب حسي ولا فازوموتور. دونك هنايا سي اكزامبل دو فاسكولاريزاسيون سيتادير لي زارتير اللي غادي يجيبوا لنا الدم من القلب، يجي الدم غني بالاكسجين. هادو لي زارتير ماشي لي فين. صح، لي زارتير باغ اكزومبل تاع لونغ سوبيريور عندنا من الفوق كاع عندنا ارتير اكسيلير.
داكوغ. من بعد غادي تولي يسموها ارتير براكيال باسكو تجي حدا البيسيبس براكيال وحدا لوميروس. عاود كي توصل لهنايا غادي دير تفرع، تولي عندنا ارتير غاديال وعندنا ارتير اولنير على حساب الغاديوس والأولنا. عاود تولي عندنا اون اركاد بالمير بروفوند، عاود الاركاد بالمير سوبرفيسيال. دونك هادو هما العروق تاع الدم الارتيريال اللي كاينين في لو ممبر سوبيريور. دونك جيسبر فهمتوا واش هو لا ميولوجي، باللي هي علم اللي يدرس العضلات. دونك عندكم بليزيور تيب تاع عضلات، والعضلات كيفاش نقروهم بيان سور سي سورتو لوريجين، تيرمينيزون، innervation et vascularisation. و bien sûr باه نفهموا ميولوجي بطريقه سهله اللي غيكون عندنا une bonne base في l'ostéologie parce que les muscles غادي نهضروا عليهم على حساب لو repère ostéologique، على حساب العظم واش فيه واش بلاصه